السلام عليكم ورحمة الله، تحية طيبة. وياكم جعفر العراقي. الشرح لهذا اليوم عن كيفية البث المباشر للصفحات على الفيسبوك. مثل ما تعرفون، هاي الخدمة متوفرة فقط للصفحات بالوقت الحالي، متوفرة لأكثر من 60 دولة. هسه راح أبدي بالشرح وراح أتوجه للصفحة اللي بها أنا admin، بعدها أتوجه إلى منشور جديد، بعدها إلى live video أو بث مباشر على الأجهزة اللي تدعم اللغة العربية. أنطي موافقة للميكروفون. هنا راح يطلب من عندي موافقة على البث المباشر على الفيسبوك، راح انطي continue. هنا راح يتطلب من عندي عنوان للبث المباشر، راح اخلي اسم تجريبي. هذا راح يكون اسم تجريبي على البث المباشر. انطي go live او البدء بالبث المباشر. راح يصل إشعار إلى جميع المشتركين بالصفحة. بعد ما خلصت من البث المباشر أضغط على finish أو إنهاء البث المباشر. حاليا انتهى عندي البث المباشر، أضغط على done. لهنا انتهى شرحنا لهذا اليوم. إذا كان عندك أي سؤال أو استفسار تقدر تراسلني. تحياتي لكم، جعفر العراقي.